مساء الخير عليكم ناس اليوتيوب كاع من هب ودب، كاع اللي دار اللي صاب 2000 دارها في cybercafé. شباب، نقول لكم اليوم زعما هضره باين نقولها لكم، زعما normalement خاطيني، زعما سمحوا لي باين نهضر، زعما هذا ما كان نهضر معاكم. ولا هضرتي ما عجبتكمش ولا كيما هكا، قطعوا الفيديو وصاي. زعما والله هاد الهضرة même pas عوايدي نهضرها، normalement مش تاعي هذا ال domaine، normalement مش تاعي، بصح زعما كيما نقول لكم ضرني قلبي باش نهضر معاكم. حنا عندنا في الجزائر زعما لا عندك، زعما نقول الصح، نقول كيما تبان لي انايا، تبان لي بلي الجزائريين مارقين على ربي. je sais pas عندكم، c'est vrai que تجي تشوفوا في يوتيوب وتجي تشوفوا في انترنت وكل شيء، زعما مانيش نمثل انا بنادم، زعما بنادم المؤمن كاع في la blogosphère ولا في الانترنت ما كيتسموها. بصح des fois يجوني تساؤلات ونجي ماذا بيا نسقسيكم. دروك نتوما الجزائريين كيما تبانوا لي زعما راكم كي خاوتي، نهضروا زعما هذه ما فيهاش حرج ولا. تبان لي بلي الجزائريين مارقين على ربي. ça signifie quoi؟ كيف مارقين على ربي؟ مثلا ربي يقول لهم كاش حاجة، ايوا واش يقولوا؟ يقولوا هنا يا ربي عندها الصح، في هذه عندها الصح. وزيد ربي يقول لهم حاجة اخرى، طيب هنا عنده صح، هنا شكلها، هنا شكلها، donc انا شنو ندير؟ انا هذه غادي نديرها، بصح هذه انا هذه هنا غلط، هذه نظن غلط، نفاصيها ولا ما نديرهاش. ولا زعما تبان لكم كي نهضر كيما هكا كالي تشوكيه الهضرة، بصح c'est exactement بالتا والبا بالحرف شا بزاف جزائريين راهم يديروا. نعطيكم un exemple ساهل ماهل. يروح العربي عند الطبيب، يكون مريض ويعطوه un traitement، donc هذاك ال traitement فيه دواء. normalement الرب اللي قال ما كانش، على حسب فهمتي، يعني نقول لكم غير فهمتي، الا راني غلط ولا صحوني، راهم كاين هنايا ناس على بالي يعرفوا في الصوالح، صحوني vraiment، راني de bonne foi، ماني جاي زعما كنفهم عليكم. donc كاين رب واحد، هذا الرب يقول صوم et en même temps يقول لو كان تكون مريض ولا ما تصومش. فهموني كيفاه من يقول لكم تصوموا تامنوه وتتبعوه، بصح في الضربة اللي يقول لكم ما تصوموش يقول لا غلط، لا انا شكلها. تشوف ناس مرضى وفي حاله اللطف زعما يقول لك راني صايم quand même، وعلى بالي ربي قال، بصح يعني عارف، نعرف خير منها، بالك des fois ربي شوية يغلط. هذا déjà un premier exemple. تبان لي l'exemple الزوج اللي نعطيه لكم بالك عاد plus grave. هاد الاول c'est un exemple personnel، بصح نعطيكم exemple اخر. كي تحوس تقرا تشوف بلي ربي قال مثلا صوم صوم، بصح عمري ما شفت صح الصيام نقولوا فرض كيما نقولوا حنايا زعما، بصح تصوم ماشي فرض، زعما عمر الصيام ما دخلش فيه تصوم. ça signifie تصوم انت، بصح اخرج يا عبدي دور في الارض وحوس على الناس اللي ما يصوموش، تبان لك ما يصوموش ولا، وصومهم. ما كايناش هذه. bon je pense بلي نتوما ظنيتو بلي ربي ينسى، donc puisque ربي ينسى donc ربي يغلط. في l'exemple الاول ربي يغلط، يقول حاجة بصح هي fausse، وفي l'exemple الزوج غادي نعطيه لكم ربي ينسى، بصح مزية مزية puisque ربي ينسى نتوما تتفكروا. voilà donc ربي قال لكم صوموا، بصح نتوما لا نصوموا بصح نصوموا الاخرين. زعما دوك déjà العرب لحقوا للدرجة اللي ماشي العرب الجزائريين، زعما سمحوني، لحقوا لواحد الدرجة اللي tellement راهم على يقين، ما همش على استقامة ولا، راهم على يقين، اتاه اليقين، راك فاهم، وصل لواحد الدرجة اللي هو راه tellement متيقن بلي الصيام تاعو راه parfait، بلي هو الصيام تاعو راه مقبول، بلي هو ال comportement تاعه، comportement بالعربية السيره، بلي السيرة تاعه راه تقريبا نجمو الناس يردوها سنة ويتبعوها، tellement هو راه على يقين que كمل مع روحه، ça signifie في الحدود تاعه، في la frontière تاعه تاع كانسان، كمل كاع الخدمة اللي تندار دارها وبقات له l'énergie، بقى له encore plus تاع ايمان، وبقى له plus تاع صرامه باش يروح يطبقها على الاخرين. bon صح تبان لكم ساهله، تاع ال résultat تاعها نقول لكم والله ال résultat تاعها وين راح. c'est que لو كان جينا عايشين في الجزائر في بلاد، تخيلوا جينا عايشين فيه، تخيلوا juste imagine برك، نقول غير imagine، هذه ماشي بصح، بصح imagine تنجم تتخيلها. تخيلوا رانا عايشين في بلاد اللي مثلا في فاميليا واحدة، واحد راه نقولوا ولا زوج ولا ثلاثة ولا ما تيسر زعما راهم صايمين، parce que بانت لهم ذاك النهار باللي هذاك الفرض باغيين يطبقوه، وواحد اخرين لي ظروف نقولوا غير non spécifiées، زعما اللي ما نفحتلاش ولا اللي ما عيناش ولا اللي ما نتاعه ما لحقش لديك الدرجة ولا اللي ما بغاش ولا ما يصومش. وفي رحبه واحد راه صايم وقاعد تما، وواحد راه ياكل ساندويتش حداه. زعما تخيلوا بلي هذه جات possible عندنا، parce que هذه كاينه في الحق. انا كنت عايش مع واحد الناس من لحقت هنا l'Angleterre درت quelques mois في دار فيها des Ouzbeks جاي من اوزبكستان، des musulmans. كنا خطره في رمضان، انا ما سقسيتهم ما هضرتش معاهم ولا كيما هكا، بصح لاحظت باللي البعض كانوا ياكلوا والبعض كانوا صايمين، وفي رحبه في نفس البيت، في بيت وحده كيما هكا، واحد حاطين فطور راه يفطر والاخر ما ياكلش. انا ما دخلتش روحي الحق، ما حتى الضربة هو ضربه قدح. هيا قال لي هضر معايا كيما هكا، قال لي حنا، قال لي رمضان صعيب على بالك وكل شيء، قال لي كاين اللي يديروه، كاين اللي ما يديروهش، كل شيء. قال لي عندي fois نديرهم بعد نعيا نحبس نولي ناكل وكل شيء. Tu vois الناس عادي normal، ما كاينش. شتا هو l'objectif اللي لحقتو لها اليوم؟ لحقنا البلاد اللي زعما apparemment الناس كاع صايمه، صايم اللي vraiment مأمن بالصيام، مأمن برمضان وكل شيء، وصايم اللي صايم على خاطر الاخرين، تبع الناس راه صايمه نصوم، وصايم اللي فارضين عليه وصايم فارضين عليه الناس. donc لحقتوا واحد الدرجة راكم شيعين في العالم باسره. من يجي رمضان يبداو الجرانين، ها الموتى، ها الدبزات، اللي ضربوه، اللي عايروه، اللي شبعوه تفال، اللي ضربوا كتبيات. من بعد ثاني في ال communauté زعما musulmanes اللي عايشين في الخارج، وتصيب ماشي communauté musulmane كاع، ماشي نهضر لكم على الناس اللي جايين من la Malaisie ولا اللي جايين، هذوك الناس تاع هذوك بني ادم، هذوك حداهم، هذوك جزائري. سمحوا لي نهضروا بيناتنا بالعربيه، ما لحقولهمش la cheville هذا، هذوك الناس في التقدم تاعهم، في التحضر تاعهم، في ريسانهم. donc حنايا نبداو كاع كل يوم les news، كل يوم ها هذوك راهم صايمين. Quelle image تعطوها للغاشي؟ من بعد العالم يقول لك العالم راه يكره المسلمين، العالم راه يكره الاسلام، الناس ولات عندها la phobie ولا تخاف من الاسلام. علاه تخاف من الاسلام؟ الناس تعرف الاسلام، تعرفكم انتوما. كيفاه الناس تخيلوا واحد رومي يولي يخاف من الاسلام؟ كي خاف ناض في راسه في الليل كيما هكا، راح شرا قران وشرا الاخر وشرا صحيح البخاري وشرا ولا يقرا وقرا وتعلم وحفظ وفهم، وبعد خاف، هاني خايف. Est-ce que هادي صرات؟ لا يعني نقول لكم est-ce que هادي صرات؟ السيناريو اللي نهضر عليه دروك صرات؟ Est-ce que كاش رومي شرا الاحاديث وشرا الاخر وشرا كل شيء وقرا كاع الديوان ومن بعد خاف؟ لا، هادي ما كايناش. شا صرا؟ الرومي شافكم نتوما، شاف كماميركم، شاف comportement تاعكم، العنف، الدباز، المعايره، les agressions. هذا ضربوه، هذا عبد صابوه ياكل ضربوه، من بعد قال لك لا حسبناه عربي، هذا واحد فايد خاطئ ضربوه، هذا عربي كريساوي parce que هذا ما كلاش هذا. يا ودي روحوا روحوا شكمون اماتكم غادي كاع يا رمضان دروك. زعما والله لا راكم فاهمين الاعداء تاع شكون l'ennemi تاعكم، تاع شكون l'ennemi تاعكم. انا نقول لكم انتوما قبضوا مرايا، كون rétroviseur قال عندي لكم، قبضوا مرايا وشوفوا رواحكم فيها كجماعه. بالك انت خاطيك تتفرج الفيديو، بالك انت خاطيك، بالك انت خاطيك، بصح راك au moins responsable ما تجيش تهضر. الا انت خاطيك دير فيديو وروح هضر انت تانيك، راك فاهم؟ Le fait اللي تسكت، le fait اللي تساهم في هذا القواده هذه كاع complètement بلا ما دير والو، بلا au moins بهضرتك هذه نربحها، au moins بهضرتك، au moins بلا راك معاها، راك داخل فيها. انا دوك انا يبقى ندير لكم في الموعظه، انايا الرباني هكا انا ولي ندير لكم في الموعظه. حي لما والله لا الدنيا كاع انقلبت، الدنيا كاع انقلبت يا الرباني. Enfin هذا ما كان، هذا ما جيت نقول اليوم. ثم نهضر في المصلحة تاع كاع الناس. انا مانيش غير نعقد عليه، نعلق ولا نقود ولا نجي نهضر في المصلحة تاع كاع الناس، في المصلحة العامه. دينا الرابعة ها برك نعمل الثمانية كل شيء خسروه العرب. تروح للجزائر، تروح une plage شابه الاخر، اي يطلعوا كيما هكا كاع النهار وهما قاعدين في البحر. يديروا الزبل، يديروه في شكاره هكا، اللي يديروه في شكاره دول متطورين، من يطلعوا الفوق في la falaise مع الريح هكا يديروها كيما هكا ويدفقوه، يبقى داك الزبل هكا رايح ولا في الحشيش ولا في الرملة، كل شيء خسروه، كل شيء اللي خربوا فيه خربوه، ما خلاوش حاجة، même la réputation تاعهم، même الدين تاعهم، même المواسم تاعهم، même التقاليد تاعها هاي خسروه. يليق زعما واحد اللي جاي من l'île فيجي، اللي جاي في العالم كاع، اللي جاي في واحد البلاصة اللي ما يسمعش كاع بكم، اللي ما علمش كاع وراكم في الخريطة، يليق يسمع بربكم ويعرفكم بلي نتوما مهابيل مريسانكم. ها بركاونا عاش بها بركاونا راي صاي. enfin معناتها ندخل في روحي انا ثاني يعني. هذه هي، هذا هو.